كلهم انتخبوك. ادفع نص عمري ان كلهم بدون استثناء يذكر انتخبوك. ادي واحد. اتنين، واللي ما انتخبكش مواطن في عهدتك وفي ولايتك. اللي انا عايز اوصله لسيادة الرئيس، لو شايف يا فندم ده اللي بيعمل لك المشكلة، هذا الفرد اللي عليه الدايرة اياها دي، ده بيعمل لك المشكلة، والمشرف عليه بيعمل لك مشكلة، والضابط اللي واقف بيعمل لك المشكلة. ليه؟ لانه الناس هتقول ايه؟ ضرب المواطنين من الميري في عهد السيسي عشان انبوبة البوتاجاز، ووارد انه يتقال وضرب المواطنين من الميري في عهد السيسي عشان رغيف عيش مثلا. هو ده أس البلى، هذا العسكري وهذا الضابط ومن يسمح لهم بالاستمرار في هذه الأمور البشعة، في هذا الانحطاط. الداخلية محتاجة تتنظف، فيها عدد كبير جدا من الضباط والأمناء. ادي واحد تاني بالمناسبة، اللي كانوا بيضربوا كانوا 3 والضابط واقف. يعني يا فندم الضابط واقف بالظبط كده على رأي عادل إمام، وصاحبك عزل، ولا كان سعيد صالح في العيال كبرت، وصاحبك اعزل. الضابط واقف بيتفرج. ضباط زي الفل موجودين في الداخليه، وامنا زي الفل موجودين في الداخليه، وافراد زي الفل موجودين في الداخليه، ولا زالت هناك نسبه لا يصح ان تذكر. نسبه موجوده، هي بقى 5، هي 10، هي 15%، لكن موجوده. فسد، لا يمتلك اي شكل من اشكال الانسانيه على الاطلاق، وفسد. فسد حتى بالاجراء الخاطئ، فسد حتى بصمت عاجز كصمت هذا الضابط الذي وقف ينظر الى الامر وكأنه موضوع عادي ولا يعنيه. ازاي يعني؟ ايه ده؟ ايه ده؟ اما آن الاوان الا انه تبقى الحساب حساب قاسم حاسم قاسي في منتهى القسوة، منتهى القسوة. اضرب المربوط يخاف السايب يا فندم. لو اتجابت الناس دي واتحسبت حساب الملكين، انا مش عارف هل طبقا للوائح الاخرى في الداخلية هذا الضابط يصح ان يظل في موقعه ولا يسرح من خدمة في الداخلية؟ يعني من الاخر يترفد. انا معرفش القوانين واللوائح ايه، ولا يصح ان الواحد يقول لك ايه لا بس اصل غيروا اللائحة. يعني غير اللائحة دي هنغيرها في مجلس الشعب ونغير قانون في مجلس الشعب وبتاع، لكن على الاقل طبقوا على هذا الرجل، هو ضابط او هو امين او هو غيره. لان انا مش شايف الكتاف عليها ايه بالظبط، ممكن تطلع شريطة وممكن تطلع نجمة او نسر ايا كان. مش دي القصة. القصة ان دول ميري. هو ده ميري بس خلاص. ده اللي يهمنا. طبقوا على هذا الرجل وأمثاله أقصى عقوبة طبقا للفعل. العنف تجاه المواطنين، ايه أقصى عقوبة؟ كذا. طبقوها عليه، هتلاقي اللي شبهه خرس يتعدل، وربنا يعدل الجميع. والكويس هيعرف انه السيء بيتحاسب، كذلك المصيب يثاب. هناك جزرة وهناك عصا. الامور ليست بالجزر فقط، ولكن هناك عصا. ويا الدولة قوية مش بس على مواطنيها المدنيين، قوية على كل الناس. يا الدولة مش قوية. الدولة تبقى قوية على رئيس الجمهورية وعلى رئيس الوزراء وعلى المذيع وعلى الوزير وعلى الغفير وعلى المواطن اللي على قد الحال. دولة تعطي بيد وتحاسب بيد أخرى، تثيب وتكافئ بيد وتحاسب بأقصى عقوبة وبمنتهى الالتزام بيد أخرى. هو ده اللي لازم يحصل. لو ما حصلتش لا مؤتمر اقتصادي يا فندم هيعدل الدنيا. طب مثلا، انا عايز اعرف، افترضنا جدلا انه المواطنين هجموا على الضابط. لا، ما هو بس انا عندي، بس ما هو انا كمان يا جماعه فيها حاجه. تعالوا نفترض جدلا، اصل انا مش شايف ان الضابط
حصل له حاجه لا سمح الله. ولو انا افترضت انه حصل، الصوت فجاه فصل من عندي من الايبيس، لو افترضنا انه حد من المواطنين حاول ان يعتدي على هذا الضابط، او مجموعه من المواطنين حاولوا الاعتداء على هذا الضابط، اول حاجه بتحصل ايه؟ اول حاجه بيحصل ايه؟ الضابط اذا كان رجل مظلوم بيروح العساكر بيروحوا عاملين ايه بقى؟ بيروحوا تك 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 تك، والضابط يروح مطلع الطبنجه، الطلقه في الهواء بخ، ويروح حاطط الامان بتاعه عشان ما يحصلش حاجه زياده لا قدر الله. طبعا انا عارف انه هيترد عليا وتقول لي وهو لو الطلقه طلعت في الهواء ولو اصابت حد بالخطا فهيتقال بس اصل الضابط قتل. بقول لكم ايه، في عندي لائحه وعندي قوانين وعندي خطوات تمشي صح. اولها لازم يتحقق مع الضابط، لما يبقى يروح في التحقيق ويقول المواطنين الوحشين ضربوني دي قصه تانية، نجيب له حقه من المواطنين الوحشين، نجيب المواطنين الوحشين، ناخد الضابط ونهربه وندخله جوه المستودع كده وتك تك في اللاسلكي هات لي قوه دلوقتي. تيجي القوه دلوقتي وتتحفظ على المواطنين وتحولهم نيابه. قانون قانون. لكن ضابط قدامنا واقف والناس بتتضرب وعادي، ايه ده؟ اللي بعده نروح